السلام عليكم سبيل الهدى طه منير الورى علي صلى سلم الله دائما الله أحد في ظلام السرى أنار لنا مبيلياء سلام سبيل الهدى طه منير الورى علي صلى سلم الله دائما الله أحد في ظلام السرى أنار لنا وبيلياء سلام رسول الملاهم فصيح اللسان وصفه الله بصفات النلا رسول الملاهم فصيح اللسان وصفه الله بصفات النلا سبيل الهدى طه منير الورى علي صلى سلم الله دائما الله أحد في ظلام السرى أنار لنا مبيلياء سلام علمنا القرآن أرشدنا الفرقان أنقذنا من هرات النيران شافئنا نور الله شاهدنا سر الله صفة رحيم من برية الله علمنا القرآن أرشدنا الفرقان أنقذنا من هرات النيران شافئنا نور الله شاهدنا سر الله صفة رحيم من برية الله خير الحلائق روح الحقائق هز بيدي في زلتي شمس نبوت نور الرسالة كل إلى وصيلتي خير الحلائق روح الحقائق هز بيدي في زلتي شمس نبوت نور الرسالة كل إلى وصيلتي سبيل الهدى طه منير الورى علي صلى سلم الله دائما الله أحد في ظلام السرى أنار لنا مبيلياء سلام أشرف عرب وعجم أحسن هلك وكرم حسنه سيد لكافة الأمم رائدة طيب نبي زين الدنا بنبي ما أجمل ما أطيب طيبة النبي أشرف عرب وعجم أحسن هلك وكرم حسنه سيد لكافة الأمم رائدة طيب نبي زين الدنا بنبي ما أجمل ما أطيب طيبة النبي حر الحلائق روح الحقائق بيدي في زلتي شمس نبوت نور الرسالة كل إلى وصيلتي حل الحلائق روح الحقائق بيدي في زلتي شمس نبوت نور الرسالة كل إلى وصيلتي سبيل الهدى طه منير الورى علي صلى سلم الله دائما الله أحد في ظلام السرى أنار لنا مبيلياء سلام رسول الملاهم فصيح اللسان وصفه الله بصفات النلا رسول الملاهم فصيح اللسان وصفه الله بصفات النلا سبيل الهدى طه منير الورى علي صلى سلم الله دائما الله أحد في ظلام السرى أنار لنا مبيلياء سلام السلام عليكم